يا راعي توقف يا راعي، يا راعي توقف يا راعي، فقصة عمر انتهت من زمان، وأطعمتها للسراب ودونتها في سطور، محتها أنامل دهر وضيع، وما عدت أذكر منها سوى جملتين: ولدت ولكني مت قبيل المجيء، ومثلي يموت الجميع الجميع. يا راعي توقف ولا تلمس الدفتر الأبيض، فكل الوريقات فيه حزينة، وكل السطور اعتراها الذبول، وراح يقلصها الزمهرير ويأكل منها الصقيع. خيالا أتيت ولم ترني العين أو ينتبه لوجود الوجود، رحلت كما السحب والطيور تهاجر ترحل نحو البعيد. ضربت خيامي وعشت وحيدا أنا والتأمل في قعر واد صحيك، أناجي وأعبد ربا أصما عيي اللسان وعيناه يابستان: إلهي جديد عليكم، ألستم تحبون كل جديد؟ أبكي وأبكي بغير انقطاع، أبكي وأبكي بغير انقطاع، وأذرف دمعا فدمعي مشاع، أبكي وأبكي على حب قلب أضاع حياتي عند مضاع، فخارت خدودي وبت كسيحا من الصعب أن أخطو قيد الذراع. تلاشيت رغم الشباب المغذى بروح الحياة لينهي الضياع، حبيبي عيوني بربك عدلي، بقلبي أنين بصدر التياع، فعمري أضحى محيط لهيب وإني سفينة بغير شراع. غريب أنا في ديار الأحبة، غريب أنا في ديار الأحبة، أمشي وأركض خلف الضياع وأغزل نجما كنجم المجوس مضيئا ليرشدني إلى مذود حبي. أنا من أنا من أكون؟ فصمتي رهيب وعيشي كئيب، وأتربة الحزن تأكل نعلي، وجوربي العالق خوفا بأطراف ثوبي. أنا من أنا؟ هل غبارا أتيت مع الريح في ليلة من ليالي الشتاء البغيض، ولفني لفني برد شديد أطاح بعقلي، فرحت أفتش بين الضباب وأنده يا ابن التراب تمهل، ففي صدرك الرحب أشلاء قلبي، وضاع ندائي الذي لم يكن لي سواه رفيقا، فحين أمل أغني لذاتي لسمعي لوحشة دربي. إني أريدك أن تكوني، إني أريدك أن تكوني وردة ضوءا يرف على شبابيك العيون، أو نسيما ينعش القلب العليل. إني أريدك أن تكوني رفة عطر وأحلاما تداعبني على مر السنين، أو سلاما ينشر الفجر ويلغي المستحيل. إني أريدك أن تكوني موطنا نشتاكه والليل يغرق بالحنين، أو ملاكا يرفل كالطير بالثوب الجميل. لا لن تكوني غير عرق من عروقي كي نظل
نقطة الوصل الوحيدة بين ليل وشروق. نحن إن مرت قرون كنا أسياد القرون. فتشت عنك في كتبي، فتشت عنك في كتبي، فتشت عنك في أسفاري في تعبي، وكنت كمن أضاع العمر في أحداق منتحبي. أناديك أناجيك كطيف فاقد النسب. هتفت باسمك المولود في أدبي، فجاب الكون ترجيعي وداس معظم السحب. فرحماك أعيديني إلى ذاتي، ولا تغتاظ من غضبي إذا يوما تشاكينا وفتشنا عن السبب. فلا يحلو لنا عيش وفي أعماقنا نجم من الأحزان لم يغب. يئن الناي من يسمع، يئن الناي من يسمع، ففي الوادي شعاع الفجر يبتهل. فيا عمري ويا رنة وتر الجامد، بكاؤك أنات الجرحى، دموعك غيث لا يروي. فصمتا صمتا إذا شئت، ففي الصمت خشوع الناسك العابد. أتندبين حظك أتندبين؟ إني أرى في العين ألف شيطان حزين. لا أبالي به إن أتى أو رحل، إن أتى ما أحيل الأمل. ضاع خلف السنين وغزى الحزن قلبك والأنين والأنين. هل ترين كيف أن الياسمين يتبنى الروض والطيب الحزين؟ هل ترين كيف أن البسمة رغم الأنين تطلع كالبدر في ليل الحنين؟ لم يا حياتي تعبسين وابتهال الشمس يحلو، كلما في الجو تعلو ضحكة مغناجة ذات رنين. تعالي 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 تعالي، فقصة حب روتها النجوم لصمت الليالي، لحزن الليالي. وأنت سراب يمر ببالي ويفنى ببالي. كصوتي كثيرا علي جعلت الحياة تئن، تموت وتدفن في ناظري. كصوتي فيا ليتني لم أكن أي شيء. دموعي ذرفتها رغم الجفاف، فسالت تخط طريقا عجيبا وتثبت أني غدوت غريبا، وأني سحاب يمر بسيف فيمطر أدمع حب كئيبة. أنا لم أتق لليالي الطوال، أنا لست طيفا مرد الزوال. أنا شاعر الحب والهوى والجمال، أعيش للجمال وأفنى بالجمال. تعالي فقد بح صوتي ومل السياح. تعالي وبت أتوق لهمس ابتهال يتمتم كل صباح. تعال أنا والحزن أتراب، أنا والحزن أتراب، قضينا العمر في جذلي. جعلت الحزن لا يبكي، جعلته ينتشي مثلي. غزلت البهجة لما بكى حقلي على الفل، وقال العشب في غيز ألا تحزن مع الحقل، وأنت العود والأوراق، أنت الزهر للنحل. فقلت العمر ساعات تمر تسرع تجري، أنا أقضيها بكاء جارحا مرا. ألا فدري بأن العيش في الأكوان
ينهيه لظى القهر. شفتاك لؤلؤتان من بحر التلاشي، شفتاك لؤلؤتان من بحر التلاشي، وقدك الممشوك شلح فضيلة يعلوه ثوب من قماش. أردت يوما نيله فأصابني شبه ارتعاشي. يا امرأة يا حلمي الصافي الجميل تلطفي، فشرابي يا حلو المذاك وحسبك أن ترشفي. قد ذقت منك الصد حتى كأنني بت أخاف الحب رغم تفنني، فأنتحي متذمرا ويشدني شوقي إليك يشدني تلهفي. سنوات مرت من عمري، سنوات كلهيب الجمر، كالبغض حينا كالقهر، لا أدري بحالي لا أدري، أحي أنا أميت أنا؟ وأسأل ذاتي ماذا يصير إذا اشتد يوما ظلام الليالي؟ أتسخر منها نجوم اللآلي؟ أيرحل بدر السماء المنير؟ أبكي وأنده عودي إلي، أبكي وأنده عودي إلي، فرياح اليأس تهب علي وكورقة صفصاف عال. أتأرجح أرتجف ألوي أقترب من الموت رويدا، عبرات تهطل من عيني تغرقني تدفن أشلائي، تقذفني في لجج الماء والزورق يرتطم عمدا بصخور الآهات الكبرى، وبحور العينين الصغرى تستقبل شتى الأنواء. تناولت عودي ورحت أدندن أغنية عن غرامي، فإذ بالطيور ترف وتشدو وبالمرج يصرخ مليون أغني أغني لمرج خصيب، فتطرب عيناه حتى الدموع ويبكى يصيح وينده زدني غناء شجيا وزدني صلاة. ما هذه الأصوات، ما هذه الأصوات؟ أهمهمات كوكب منفي خلف حدود العالم الخفي، أم حشرجات كرع طبول؟ من أنت كل يا غريب ملك؟ ماذا تقول؟ آه يا مليك الظل واللهيب، من أي نبع ترتوي؟ من أين تقتات وأي شعب تحكم؟ صرت يوما كاملا بين الطلول، لم أجد غير سراب يلتوي بين كثبان بتول تتعرى فوقها الأبراج والأنجم. لا مشرب عندي ولا مأكل حتى ولا غلمان، واعلم صديقي قبل ما ترحل بأننا نؤله الإنسان. وهل تحب الأرض؟ هي سمائي الخالدة. إيه من سمائك الملآنة بالبغض؟ هناك يا مليك الوحدة والطهر شرائع الغابات سائدة. هيا معي زرها ترى أن الوصايا العشر مبعثرة. مهما يكن من أمر، مهما يكن من أمر، فحسنات العلم في بلادكم تمحو خطايا الكفر. حياتي كجرح ثخين، حياتي كجرح ثخين غزته الدماء وضاعت به همهمات المآسي. حياتي أليست هي رجع بوح الشقاء؟ أطير كفرخ حمام
رأى الجو منخفضا فعلى وانتشى حتى غاب عن ناصريه سحر الفضاء. أكلت الهناء فلما شبعت أصابني شبه خواء. شربت السعادة يوما فأحسست أني شربت الهواء. رسمت الأماني قصورا بنيت لها القبب والحصون وزينتها بالزمرد بالنجم بالقمر الزئبقي. ولما سحوت ذعرت أنا إذ رأيت الكسور تلاشت وأضحت هباء. نبذت لفكري رجمت تعنت مرارا ولم أتأفف ولكني قلت بصمت شديد أهذا إلهي ما تبتغيه السماء. زيدي علي من الهوى زيدي، زيدي علي من الهوى زيدي وحركي كالسيل صخر جمودي. وانزعي ثوبا تهيب مرة من أعيني فلكت شفيت من البرود. واعلمي أني ربيت بدون أم وإني مشتاك إلى خمر النهود. يتيما عشت يا بنت الرواب لم أضع رأسي على لحم الزنود. أريد الدفء في ليل طويل كرهت العيش وحدي في الجرود. رفيق الليل مع برد شديد أنيس البرك مع قصف الرعود. بذلت الجهد أبحث عن فتاة فكنت أنت ما لاكت جهودي. فبعد الآه والدمع المصفى شعرت الآن ما طعم الوجود. سئلت ألف مرة عما بي، سئلت ألف مرة عما بي، وكتمت عن كل البشر سر الخبر. لا لا تقولوا أنانية، قولوا أحبت عن حذر ولم تبح باسم الذي حاك الصباح والقمر شالا حريريا، شالا على لون الزهر. والشاه بالنجم الصغير حلاه بالبدر المنير. ثم ويا فرح الغدير أهداه لي مت يغنج المخملي. أصبحت فيه ولم أزل طيفا لحوريا. خذ وابتعد سأصفعك، خذ وابتعد سأصفعك إذا اقتربت مرة أخرى كعبد تبتغي اللقمة مني. وابتعدت مسرع الخطو إلى حضن الأزقة والزوايا. ألعن يوم ولدت ومددت أزرعي للناس كي ينزاح ثقل الموت عني. وابتعدت مثل ليل مدلهم يغرس العينين تحديكا وخوفا. ومشيت عاري الكفين مغلول اليدين فوق آمالي وأفكاري وظني. يا ضمير الرأفة المطعون بالأظافر الخرساء في ليلات حب وهوى، أذكر يوم جئتك منحنيا كاللعنة أدبدب وقلت لك أريد منك رحمة. وأذكر كيف صرخت عاليا ماذا بك ماذا بك، تغني ثم تشحذ ثم تغني. يا ضمير الرأفة لو لم أكن عكرا به الديدان ترتع أو أنينا يجرح الآذان عفوا فأنيني ليس يسمع. لن حنيت خاضعا مستسلما لرغبتي وقلت لي أطلب تجد حتى النجيمات التي لا تدخل فلك التمني. هجرتك كيف هجرت الربيع،
هجرتك. كيف هجرت الربيع أنا الطائر المنشد أشعار حب أفل. طويت السنين، كتلت كبار الأمان لأهرب منك محال، فلست أطيق احتمال الملل. تقولين لي في الصباح تحبني، إني أحبك أكثر، فأفكاري تحملك وتطير تطير اتجاه الأزل. وعندما يأتي المساء ويبتلع البحر شمس النهار، تقولين لي ويداك تشدان ثغر بغنج تحبني، إني أحبك أكثر يا منيتي والأمل. وتمضي السنون وترحل حاملة ألف ألف تحبني، إني أحبك أكثر. وفي ليلة لم تطأها النجوم كتبت على دفتر الذكريات غدا سوف أرحل. قبليني قبلة ثم ارجميني، قبليني قبلة ثم ارجميني، لم أعد أرضى بغلبي والأنيني. قبلة منك الليالي استنفرت، فاعطنيها رحمة إن ترحميني. ليس أحلى من خدود تبسم إن مسها العطر وذاب، ليس أحلى من عيون خلفها كرم أتته الشمس مشرقة فطاب، ليس أحلى من ثغور تضحك للبدر ليلا رغم أن البدر غاب. وضحكت آه منها الضحكة الجذلة، فيها بوح ليس يخفى مثل ضوء لامس الماء فجف. آه منها أسكرتني ضيعتني، ضحكة في سبكها الله تجلى. وقفت أراقب نجما بعيدا، وقفت أراقب نجما بعيدا، كأني شمس تخاف المغيب وتجفل منه كطفل صغير رموه بأفعى. تجاوزت عمري وعمري سراب، ودنيا تعج بكوم أتوها، وحطوا الرحال وناموا كسرعة. هنيئا لمن في البطون لكل جنين، فدنياه أجمل دنيا حماها الإله، ودنياه فيها السعادة فيها الهناء، وأشياء كنت بها أنعم أمرح وأرعى. بكيت وأبكي ففي سقسقات الدموع عزاء لقلبي ونور لدربي، يشع كنجمة صبح كبدر كشمعة. وتضحك جذلة، وتضحك جذلة، ويبسم ثغر اللآلئ في مرح مستطاب، تخال لديه الربيع يعيش بفم. وإذ بالعيون تطير إليها تحط على وجنتيها، وتلثم شعر الليالي الذي قيل عنه يشم وليس يضم. وإذ بالقلوب تنادي بصمت تعالي، وتنزف نبضا يسم الصدور ويبذر فيها الضجيج المريع، وتضحك تضحك فتحسب أن الصدور تقول لتبقى الصغيرة علواه يبقى الصمم. شرب البعيني، سيدني، أستراليا.